في هذه القصة سنتناول قواعد النفوذ الخفي، كيف تصبح شخصاً يحترمه الآخرون تلقائياً دون أن تحتاج إلى رفع صوتك أو فرض نفسك بالقوة. وسنغوص مباشرة في أساليب العقل والسلوك التي تجعل حضورك محركاً للتقدير والاحترام. في صباح هادئ داخل مكتب بسيط تطل نوافذه على المدينة، جلس رامي، رجل في منتصف الثلاثينات، طويل القامة، بعينين حادتين مليئتين بالوعي، يراقب حركة الناس من بعيد. لم يكن رامي مشهوراً أو غنياً، لكنه كان يملك شيئاً يفوق المال والشهرة: القدرة على التأثير الصامت. بدأ يومه بتطبيق القاعدة الأولى: الاستماع أكثر من الكلام، فهو يعلم أن كل كلمة تلفظ يمكن أن تنسى، بينما شعور الآخر بأنه مسموع يترسخ في قلبه. وعندما دخل أحد الزملاء الغاضبين ليشتكي من قرار اتخذ، جلس رامي بهدوء، لم يقاطعه، اكتفى بإيماءة بسيطة وعينين مركزتين، فتوقف الزميل عن الانفعال تدريجيا وشعر بالاطمئنان رغم غضبه. وهكذا أظهر رامي أن احترام الآخرين يكتسب بالصبر والانتباه، لا بالصراخ أو الجدل. مع مرور اليوم اعتمد رامي على القاعدة الثانية: حضور هادئ وملموس. في الاجتماعات لم يكن أكثر صفبا من الآخرين، لكنه كان الوحيد الذي يتحدث بوضوح ودقة. كل حركة يديه، كل نظرة من عينيه تحمل ثقل المصداقية والوعي. لم يكن يلجأ إلى كلمات القوة، بل كانت كلماته مختارة بعناية، ثقيلة المعنى، تصنع تأثيرها بلا صخب. وعندما لاحظ أحد الحاضرين الانزعاج أو التساؤل، لم يضطر للرد على الفور، بل كفى بابتسامة خفيفة أو نظرة مركزة، فكانت تلك اللحظات كافية لترسيخ مكانته في ذهن الجميع دون أن يطلب أي احترام صريح. وفي فترة بعد الظهر طبق القاعدة الثالثة: السر في الحضور الاجتماعي غير المباشر. لم يكن راميا يتدخل في كل نقاش أو يتصدر كل موقف، بل كان يترك مساحة للآخرين ليتحدثوا أولا، ثم يظهر بدوره بطريقة محسوبة ليترك أثره دون أن يظهر أنه يسعى لذلك. كل تحرك، كل كلمة كانت محسوبة لتزيد من وزن حضوره النفسي. القاعدة تقول: أقل تظهر، أكثر يذكر. بينما كانت الشمس تغرب، جلس رامي لحظة لتدوين ملاحظاته الشخصية. القاعدة الرابعة التي اتبعها: التحكم في العاطفة وردود الفعل. لم يكن يسمح للغضب أو الخوف بالسيطرة عليه، حتى في مواجهة الانتقادات أو الاستفزازات. كان يعرف أن النفوذ الحقيقي لا يبنى على الانفعال، بل على الهدوء والسيطرة الداخلية. فكل من يواجهه يشعر بقوة شخصيته دون أن يعرف سبب ذلك بالضبط. وفي ختام اليوم آتى الدرس الأخير: إعطاء الآخرين شعوراً بالقيمة دون تبجح. رامي لم يكن يمطر الآخرين بالمجاملات الكاذبة، بل استخدم أسلوب التقدير الصامت: الإشارات الصغيرة، الابتسامة عند النجاح، النظرة المتفهمة عند الخطأ، حتى تصبح تصرفاته مرآة للاحترام الطبيعي لا طلبه المباشر. وهكذا خلال يوم واحد استعرض رامي قواعد النفوذ الخفي: الاستماع أكثر من الكلام، الحضور الهادئ، التحكم في العاطفة، والتقدير الصامت للآخرين. وفي كل خطوة لم يكن يحتاج إلى فرض نفسه، بل صار الاحترام يلتصق به تلقائيا. في النهاية جلس أمام نافذة مكتبه ينظر إلى المدينة المضيئة وابتسم لنفسه، لأنه أدرك سر النفوذ الحقيقي ليس في القوة أو الصوت العالي، بل في القدرة على جعل الآخرين يشعرون بالاحترام نحوك دون أن تطلبه أبدا. بعد أيام قرر رامي أن يختبر تأثير قواعده على محيط أوسع. ذهب إلى اجتماع في شركة كبيرة، حيث كان الجميع يتحدثون بسرعة، يحاولون فرض آرائهم بصوت أعلى من الآخرين. جلس رامي في زاوية هادئة، لم يتدخل، فقط استمع، ملاحظا كل تعبير، كل حركة، كل تناقض في كلام الحاضرين. عندما حانت فرصته للتحدث نطق بكلمة واحدة دقيقة محكمة تحمل وزن الفكر والخبرة. توقف الجميع للحظة، شعروا بثقل تلك الكلمات، وكأن الصوت لم يكن مجرد كلمة، بل مرآة لكلمة سابقة لم ينتبهوا لها. هنا فهم الجميع أن وجوده وحده كان يفرض احتراما لا يحتاج إلى تأكيد. وفي اليوم التالي واجه موقفا صعبا: زميل محبط حاول التقليل من إنجازاته أمام المديرين، متوقعا رد فعل دفاعي، لكن رامي ابتسم ابتسامة خفيفة وترك الكلمات تمر دون اعتراض، مكتفيا بسؤاله الهادئ: كيف ترى الحل الأمثل هنا؟ صمت
صمت الزميل وتحول الإحراج إلى تفكير، بينما أخذ الآخرون ملاحظته على محمل الجد. هذا المثال كان تطبيقا عمليا لقوة الهدوء والصمت كأداة نفوذ. في نهاية الأسبوع لاحظ رامي تأثير أسلوبه على من حوله. الحوارات أصبحت أكثر احتراما، القرارات تتخذ دون صراخ أو ضغط، والزملاء بدأوا يبحثون عن رأيه قبل اتخاذ أي خطوة. أدرك حينها القاعدة الخامسة: التواجد المستمر دون فرض الذات. كل يوم يترك أثره بهدوء، مثل خيط غير مرئي يربط الآخرين بقيمته دون أن يصرخ أو يهدد أو يتفاخر. ومع مرور الأسابيع أصبح رامي مثالا حيا لقواعد النفوذ الخفي: الاستماع العميق، الحضور الصامت، السيطرة على العاطفة، إعطاء الآخرين شعورا بالقيمة، والتواجد المستمر. لم يعد الاحترام مجرد تفاعل سطحي، بل أصبح عادة، شيئا ينبع من تقدير الناس لطريقة تفكيره، لأسلوبه في التعامل، وللثقة التي يخلقها دون أن يطلبها. وفي لحظة تأمل أخيرة جلس رامي على سطح المبنى المطل على المدينة، وأدار رأسه نحو أفق الشمس الغاربة، متذكرا كل موقف واجهه، كل كلمة سمعها، كل صمت لاحظه. ابتسم لنفسه لأنه أدرك الحقيقة النهائية: النفوذ الحقيقي لا يفرض، بل يكتسب بصمتك، بحضورك، وبقدرتك على جعل الآخرين يشعرون بالاحترام نحوك دون أن تطلبه أبدا. بعد أيام قرر رامي أن يختبر تأثير قواعده على محيط أوسع. ذهب إلى اجتماع في شركة كبيرة، حيث كان الجميع يتحدثون بسرعة، يحاولون فرض آرائهم بصوت أعلى من الآخرين. جلس رامي في زاوية هادئة، لم يتدخل، فقط استمع، ملاحظا كل تعبير، كل حركة، كل تناقض في كلام الحاضرين. عندما حانت فرصته للتحدث نطق بكلمة واحدة دقيقة محكمة تحمل وزن الفكر والخبرة. توقف الجميع للحظة، شعروا بثقل تلك الكلمات، وكأن الصوت لم يكن مجرد كلمة، بل مرآة لكلمة سابقة لم ينتبهوا لها. هنا فهم الجميع أن وجوده وحده كان يفرض احتراما لا يحتاج إلى تأكيد. وفي اليوم التالي واجه موقفا صعبا. زميل محبط حاول التقليل من إنجازاته أمام المديرين، متوقعا رد فعل دفاعي، لكن رامي ابتسم ابتسامة خفيفة وترك الكلمات تمر دون اعتراض، مكتفيا بسؤاله الهادئ: كيف ترى الحل الأمثل هنا؟ صمت الزميل وتحول الإحراج إلى تفكير، بينما أخذ الآخرون ملاحظته على محمل الجد. هذا المثال كان تطبيقا عمليا لقوة الهدوء والصمت كأداة نفوذ. في نهاية الأسبوع لاحظ رامي تأثير أسلوبه على من حوله. الحوارات أصبحت أكثر احتراما، القرارات تتخذ دون صراخ أو ضغط، والزملاء بدأوا يبحثون عن رأيه قبل اتخاذ أي خطوة. أدرك حينها القاعدة الخامسة: التواجد المستمر دون فرض الذات. كل يوم يترك أثره بهدوء، مثل خيط غير مرئي يربط الآخرين بقيمته دون أن يصرخ أو يهدد أو يتفاخر. ومع مرور الأسابيع أصبح رامي مثالا حيا لقواعد النفوذ الخفي: الاستماع العميق، الحضور الصامت، السيطرة على العاطفة، إعطاء الآخرين شعورا بالقيمة، والتواجد المستمر. لم يعد الاحترام مجرد تفاعل سطحي، بل أصبح عادة، شيئا ينبع من تقدير الناس لطريقة تفكيره، لأسلوبه في التعامل، وللثقة التي يخلقها دون أن يطلبها. وفي لحظة تأمل أخيرة جلس رامي على سطح المبنى المطل على المدينة، وأدار رأسه نحو أفق الشمس الغاربة. ابتسم لنفسه وأدرك الحقيقة النهائية: النفوذ الحقيقي لا يفرض، بل يكتسب بصمتك، بحضورك، وبقدرتك على جعل الآخرين يشعرون بالاحترام نحوك دون أن تطلبه أبدا. ومن هنا انتهت رحلة رامي الأولى في فهم النفوذ الخفي، لكنها كانت بداية لطريق طويل من السيطرة على المواقف الصعبة وخلق الاحترام الطبيعي في كل بيئة يتواجد فيها. دليل حي على أن القوة الحقيقية تكمن في الوعي والسيطرة على الذات، والاحترام الحقيقي ينبع من الحكمة الخفية لا من الصراخ أو السيطرة المباشرة. ومع مرور الوقت بدأ رامي يختبر نفوذه في المواقف الأكثر حساسية، حيث تتقاطع المصالح وتتصادق الشخصيات. في أحد الأيام استدعي إلى اجتماع سري مع كبار المديرين الذين كانوا معروفين بقراراتهم الصارمة وسلوكهم الصعب. دخل رامي الغرفة بهدوء، كل خطوة محسوبة وكل نظرة مركزة تحمل رسالة غير لفظية: أنا هنا ووجودي له قيمة، لكنني لا أحتاج لإثباتها بالصوت العالي. حين بدأ النقاش حاول بعض المديرين التقليل من مقترحاته، مستخدمين كلمات حادة ونبرة حادة. ابتسم رامي ابتسامة صغيرة واستمع لهم بدقة، مع ترك مسافة بينه وبينهم، مشيرا إلى أن القوة تكمن في
التحكم في العاطفة وعدم الرد مباشرة على الاستفزاز. وبعد لحظة صمت قصيرة أجاب بكلمة واحدة دقيقة: الاقتراح الذي يفكر فيه الجميع بعناية يصبح اختيارا أفضل للجميع. في الخارج لاحظ زملاؤه تأثيره الصامت، كانوا يراقبون كيف أن كل حركة، كل نظرة وكل استجابة دقيقة من رامي تحدث أثرا أكبر من أي صراخ أو جدال. بدأوا يتعلمون منه أن الاحترام الحقيقي ينبع من الوعي والسيطرة الداخلية، وليس من فرض النفس على الآخرين بالقوة أو الصوت. في موقف آخر صادف رامي زميلة جديدة في العمل تحاول إثبات نفسها من خلال الحديث المستمر والتفاخر. بدلا من المقاطعة أو الرد بنفس الطريقة، اقترب رامي منها بهدوء، استمع لما تقول وأعطاها إشارات تقدير دقيقة، ابتسامة بسيطة أو كلمة مشجعة على نجاحها. لاحظ الجميع كيف تغيرت ديناميكية الغرفة. الاحترام يتولد عندما يشعر الآخرون بأنك تلاحظ قيمتهم دون مبالغة أو تكلف. ومع نهاية العام أصبح رامي نموذجا حيا لنجاح قواعد النفوذ الخفي. لم يكن الأقوى صوتا ولا الأكثر شهرة، لكنه كان الأكثر تأثيرا، لأنه كان يعرف كيف يجعل الآخرين يحترمه تلقائيا من خلال صمته المدروس، حضوره المؤثر والتحكم في نفسه. مرت السنوات وأصبح رامي محط أنظار الجميع في بيئة العمل والمجتمع المحيط به. لم يكن نفوذه قائما على منصب رسمي أو سلطة مكتوبة، بل على حضور هادئ، صمت محسوب وسيطرة على النفس تجعل الآخرين يختارون احترامه تلقائيا. وفي أحد الأيام واجه اختبارا أكبر، اجتماع مع مجموعة من المنافسين الذين حاولوا التأثير على قرارات مهمة لصالحهم. دخل رامي الغرفة بثقة هادئة، خطواته متزنة، عيناه مركزتان على كل حركة وتفاعل. حاول أحدهم استفزازه بكلمات حادة وانتقاد مباشر، لكن رامي اكتفى بالاستماع مع ابتسامة دقيقة تكاد لا تلاحظ، قبل أن يرد بجملة واحدة مختصرة: الأفكار التي تبنى على الفهم المتبادل تصنع نتائج أكثر استدامة. توقف الجميع للحظة، شعروا بثقل المعنى في صمته وكلماته، وأدركوا أن قوة رامي تكمن في قدرته على التحكم بالردود والحديث فقط عند الضرورة لإحداث التأثير الأكبر دون صخب أو جدال. في موقف آخر أرسل رامي لإدارة مشروع جماعي مع أشخاص مختلفين في الخلفيات والطبائع. كان بعضهم يصر على فرض آرائهم بالقوة والصوت العالي. استخدم رامي قاعدة الاستماع العميق، أعطى كل شخص فرصة للتعبير عن نفسه، ثم جمع كل وجهات النظر بهدوء، مقدما الحلول بطريقة تجعل الجميع يشعرون بأن أفكارهم محل تقدير. وهنا برزت القاعدة الأخيرة: إظهار قيمة الآخرين دون تبجح، مما يجعل الاحترام يتولد طبيعياً. ومع مرور الوقت أصبح حضور رامي في أي مكان أشبه بقوة صامتة، لم يكن يتدخل إلا عندما يكون له تأثير حقيقي. كل كلمة يلفظها كانت محسوبة، كل تصرف بسيط كان يترك أثراً عميقاً. أدرك من حوله أن النفوذ الحقيقي لا يكتسب بالصخب أو التظاهر، بل بالفهم العميق للآخرين، التحكم بالعاطفة وإتقان فن التقدير الصامت. وفي لحظة تأمل أخيرة جلس رامي على شرفة مكتبه المطلة على المدينة ليلا، أضواء المباني تتلألأ وكأنها تتفاعل مع صمته. أدرك أن قواعد النفوذ الخفي التي مارسها يوميا جعلته رمزا، ليس لأنه يفرض نفسه، بل لأنه يجعل الآخرين يحترمونه باختيارهم ويكتسبون الثقة به دون أن يشعروا أنهم مضطرين لذلك. ومن هنا انتهت رحلة رامي في تعلم النفوذ الخفي، لكنها لم تنتهي عمليا، لأن الاحترام الحقيقي والنفوذ المستدام يتطلبان صبرا دائما ووعيا مستمرا وحضورا هادئا يترك أثرا أعمق من أي صراخ أو قوة مفروضة. ومع مرور السنوات بدأ رامي يواجه تحديات أكبر من مجرد الاجتماعات أو إدارة المشاريع. أصبح مطالبا بالموازنة بين مصالح عدة أطراف، بعضهم يسعى للتقليل من قيمته أو اختبار نفوذه. وفي أحد الأيام تلقى دعوة لحضور قمة تجمع نخبة من القادة والشخصيات المؤثرة، حيث تتخذ قرارات مصيرية تؤثر على المجتمع بأسره. دخل رامي القاعة صامتا، كل خطوة محسوبة، كل نظرة مركزة، وكل ابتسامة دقيقة. لم يكن يسمع له صوت إلا عند الضرورة، لكن حضوره وحده أظهر قوة طبيعية جعلت الجميع يتوقف عن محاولة فرض آرائهم عليه.
حاول أحد القادة استفزازه بنبرة استهزاء، لكن رامي اكتفى بالاستماع ثم رد بجملة واحدة محكمة: القرارات التي تبنى على فهم شامل للجميع تصنع التغيير الحقيقي. ومع مرور اليوم لاحظ الجميع قوة تأثيره الصامت، وتعلموا درسا مهما: النفوذ الحقيقي لا يفرض بالقوة، بل بالحضور الواعي، الاستماع العميق، والتحكم بالعاطفة، وإظهار قيمة الآخرين دون مبالغة. وفي نهاية القمة اقترب منه شاب يسعى لتعلم فنون القيادة. كيف أصبحت تحظى باحترام الجميع دون أن تطلبه؟ ابتسم رامي وقال: ابدأ بالاستماع، لاحظ كل تفصيلة، تحدث فقط عندما يكون لك أثر حقيقي، وأعطي الآخرين شعورا بقيمتهم دون أن تطلب منهم شيئا. الاحترام حينئذ سيأتيك من تلقاء نفسه. ومع حلول الليل جلس رامي على سطح المبنى المطل على المدينة، أضواء ناطحات السحاب تتلألأ كأنها تتفاعل مع حضوره. أدرك أن قواعد النفوذ الخفي ليست مهارة تكتسب بين ليلة وضحاها، بل رحلة يومية من التحكم بالنفس، الوعي بالآخرين، والحضور المدروس الذي يجعل الاحترام اختيارا دائما من الآخرين. ومن هنا أصبحت قصة رامي درسا حيا لكل من يسعى لترك أثره في أي بيئة. القوة ليست في الصوت أو السيطرة المباشرة، بل الحكمة، الصمت المدروس، والتقدير الصامت للآخرين، لتصبح شخصية يحترم حضورها قبل كلماتها، ويأخذ نفوذها دون الحاجة لفرضه. ومع مرور السنوات أصبح رامي رمزا حيا للنفوذ الخفي، ليس فقط بين زملائه بل في المجتمع الأوسع. بدأ يدعى إلى المنتديات والورش القيادية لتقديم خبرته وتجربته، لكن كل دعوة كانت اختبارا جديدا، فرصة لإظهار أن القوة الحقيقية لا تكمن في السلطة أو الكلام، بل في الحضور المدروس، والسيطرة على النفس، والتأثير الصامت على الآخرين. في إحدى الورش الكبرى حاول أحد المشاركين الشهيرين إحداث جدل مستخدما نبرة عالية وكلمات هجومية للتقليل من قيمة رامي أمام الجميع، لكن رامي اكتفى بالابتسامة واستمع لكل كلمة، ثم قدم مثالا حيا بسيطا من تجربته: كيف يمكن الاستماع بعناية وطرح سؤال مدروس واحد أن يحول خلافا محتدما إلى تفاهم مشترك. لاحظ الجميع كيف تغيرت ديناميكية الغرفة، كيف تحولت العدائية إلى احترام صامت، وكيف أصبح تأثيره أكثر وضوحا من أي صوت مرتفع. لاحقا وبينما كان يجلس في مكتبه تلقى اتصالا من شاب يسعى لتعلم فنون القيادة: كيف يمكنني أن أترك أثرا دائما دون أن أفرض نفسي؟ ابتسم رامي وقال: ابدأ بالصمت المدروس، استمع لكل كلمة، لاحظ كل حركة، تحدث فقط عندما يكون لك أثر حقيقي، احترم الآخرين ليحترموك، ولا تطلب الاحترام صراحة. النفوذ حينئذ سيصبح طبيعيا ومؤثرا. ومع حلول الليل جلس رامي على سطح المبنى المطل على المدينة، أضواء المباني تتلألأ في الظلام وكأنها تعكس حضوره الهادئ. أدرك أن الاحترام الحقيقي والنفوذ المستدام لا يكتسبان بالقوة أو الصراخ، بل بالوعي، الصمت المدروس، وإظهار قيمة الآخرين بذكاء، لتصبح شخصيتك محط تقدير دائم، ونفوذك مستمرا بلا حاجة لإثباته. وفي النهاية أصبح رامي نموذجا حيا لكل من يسعى لترك أثره في أي بيئة، درسا عمليا يعلم أن القوة الحقيقية في الحياة لا تكمن في الصوت العالي أو السيطرة الظاهرة، بل في الحكمة، الصمت المدروس، التقدير الذكي للآخرين، والقدرة على جعل الاحترام ينبع منهم دون أن تطلبه أو تفرضه. ومع مرور السنوات أصبح رامي أكثر من مجرد رمز للنفوذ الصامت، أصبح مرجعا حيا يدرس في الشركات والفرق القيادية، حيث يلاحظ الجميع أن حضوره وحده يفرض الاحترام دون صراخ أو صوت، لكنه لم يكن راضيا عن مجرد النفوذ الشخصي، بل أراد أن يترك أثرا طويل الأمد في بيئته ومحيطه. في أحد الأيام دعي لإدارة مشروع كبير يضم مجموعة من الشخصيات المتنوعة، بعضهم شديد الطموح والبعض الآخر متحفز. بدأ الاجتماع بمواجهة حادة بين فريقين، كل طرف يحاول فرض رأيه. جلس رامي بهدوء مستمعا لكل كلمة، متابعا للغة الجسد لكل شخص وكل موقف، ثم رفع رأسه وقال جملة قصيرة مركزة: القرار الذي يشمل الجميع ويأخذ كل وجهات النظر بعين الاعتبار هو القرار الذي يصنع القوة الحقيقية. توقف الجميع للحظة، شعور بالهدوء حل محل الصخب، وتحول الجدال إلى تفكير جماعي. كانت هذه اللحظة نموذجا حي لتطبيق قوة الصمت والحضور المدروس والاستماع العميق الذي يجعل الآخرين يحترمونك طواعية.
لاحقا وبينما كان يتنقل بين المكاتب لاحظ موظفا جديدا يحاول فرض نفسه بصوت مرتفع متوقعا أن يفرض احترامه بالقوة. اقترب منه بهدوء، ابتسم وطرح سؤالا بسيطا عن رأيه، منح الموظف شعورا بقيمته، ثم قاده خطوة بخطوة إلى كيفية التعبير عن أفكاره. لاحظ الجميع كيف تحولت شخصية الموظف إلى شخص يحترم طبيعيا دون أن يطلب الاحترام صراحة. وفي لحظة تأمل أخيرة جلس رامي على سطح المبنى المطل على المدينة عند الغروب، أضواء ناطحات السحاب تتلالأ في الآفاق. أدرك أن قواعد النفوذ الخفي ليست مجرد مجموعة نصائح، بل أسلوب حياة: التحكم بالنفس، الصمت المدروس، الاستماع العميق، إعطاء الآخرين شعورا بالقيمة، والتواجد المستمر بحكمة. وهكذا انتهت رحلة رامي الأولى في فهم النفوذ الخفي، لكنه كان يعلم أن الاحترام المستمر والنفوذ العميق يتطلبان ممارسة يومية، صبرا ووعيا دائما، لتصبح حضورك تأثيرا ثابتا لا يحتاج لأي إثبات أو صخب. ومن هنا أصبحت قصة رامي دليلا حيا لكل من يريد أن يترك أثره في أي بيئة. القوة الحقيقية في الحياة لا تكمن في الصوت العالي أو السيطرة الظاهرة، بل في الحكمة، الصمت المدروس، التقدير الذكي للآخرين، والقدرة على جعل الاحترام ينبع منهم دون أن تطلبه أو تفرضه. ومن نهاية القصة لا تنسى الاشتراك بالقناة وشير للفيديو لأصدقائك والإعجاب حتى يصلك كل قصة جديدة هنا.